السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصفتنا النهاردة ما يختلفش عليها اتنين، المنين بالعجوة او القراقيش بالعجوة، وفي ناس كمان بتسميها كعب الغزال. ايا كانت هي وصفة لذيذة جدا وكلنا بنحبها، كمان طبعا مغذية جدا علشان فيها عجوة وفيها سمسم. هنعملها النهاردة بمنتهى البساطة وبمقادير مظبوطة جدا ان شاء الله. لو جربتي الطريقة بتاعتي مش هتغيريها ابدا. شايفين طرية ودايبة ازاي؟ تعالوا بقى ندخل على الفيديو ونشوف عملناها مع بعض ازاي. عندي هنا نص كيلو من الدقيق، دقيق متعدد الاستخدامات. حطيت عليه معلقة كبيرة من السكر، معلقة كبيرة من الخميرة الفورية، حطيت نص معلقة صغيرة من البيكنج باودر وربع معلقة صغيرة من الملح. هقلب المكونات الجافة دي كلها مع بعض كويس. بعد كده هنزل عليهم نص كوباية من السمنة ونص كوباية من الزيت. بالنسبة للسمنة والزيت تكون حرارتهم دافية، ما يكونوش سخنين وما يكونوش طالعين من التلاجة. يعني انا دفيتهم شوية في الميكروويف قبل ما ابدأ في الوصفة، بس خدي بالك ما يسخنوش منك اكتر من اللازم علشان ما يأثروش على الخميرة. دلوقتي بقى هدخل السمنة والزيت دقيق، هفضل افركهم كده مع بعض لحد ما كل حبات الدقيق تتغلف كويس بالسمنة والزيت. اخر حاجة بقى عندي كوباية الا ربع من اللبن الدافي برضو، هعجن بيها بقى المكونات دي. هو المقدار ده هياخد منك الكوباية الا ربع كاملة. هنا بقى انا مش بعجن كتير خالص، انا مجرد بس ان انا بلم العجينة بالكوباية الا ربع من اللبن، وبعد كده خلاص بوقف. ما تعجنيش كتير علشان ما ينشفش معاكي. كده خلاص العجينة جهزت معايا وبقت حلوة جدا. هغطيه دلوقتي وهسيبه يخمر في مكان دافي من نص ساعة لساعة على حسب درجة حرارة الجو. في الوقت ده بقى هبدأ اجهز العجوة اللي انا هحشي بيها. عندي هنا نص كيلو من العجوة المفرومة، انا حطيتها شوية في الميكروويف علشان تفك عشان كانت جامدة جدا. حطيت عليها معلقة كبيرة من السمنة، ممكن تحطيها شوية في طاسة على النار. لو ما عندكيش مايكرويف مجرد بس ما تسخن علشان تبقى طرية تقدري انك انتي تعجنيها. حطيت عليها كمان معلقة صغيرة من القرفة، ودي طبعا اختياري، اللي ما بيحبش طعم القرفة ممكن يستغنى عنها. هعجنها بقى كده كويس بالسمنة، والخطوة دي مهمة علشان العجوة ما تنشفش معاكي في الفرن. ممكن كمان تضيفي عليها سمسم لو حابة. هنا كان عدى حوالي نص ساعة على العجينة، خدت بقى كده منها جزء. هبدأ دلوقتي افرده على شكل مستطيل. بالنسبة لسمك العجينة زي ما بتفضلي، انا بحب العجينة تكون رفيعة علشان طعم العجوة كده يبقى باين فيها. لو انتي حابة تعمليها اتخن شوية براحتك، طبعا كل واحد على حسب ما بيحب. بحاول كده اظبط شكلها على قد ما بقدر وبشيل الزيادة. طبعا كل العجين ده برجع افرده تاني واكرر نفس الموضوع كذا مرة لحد ما اخلص الكمية اللي عندي كلها. هاخد بقى العجوة اللي عندي هفردها كده على ايدي واغطي بيها العجينة كلها. دي طريقة، وفي طريقة تانية انك انتي ممكن تفردي العجوة بين طبقتين من الكياس وبعد كده تحطيها فوق العجينة. يعني شوفي انتي ايه اللي يناسبك واعمليه. بالنسبة لبقية العجينة اللي انا لسه سايباها طبعا مغطياها علشان ما تنشفش. عايزه اقول لكم ان نص كيلو الدقيق طلع معايا كميه حلوه جدا، انا ما كنتش متخيله بصراحه ان هو هيطلع كل ده.
بعد ما غطيت وش العجينة كله بالشكل ده بعدي عليها بقى كده بالنشابة علشان افردها واساوي العجوة مع العجينة. بعد كده بقى هبدأ ألفها زي ما بلف السينابون أو بلف السويس رول، باخد كده من عند الطرف بلف أول لفة وبعد كده ببرمها. طبعا لو عاوزاها تكون كبيرة هتلفي اللفة للآخر، يعني هتلفي دي كلها كده تعمليها رول واحد. أنا حبيت أعمله كده قطع صغيرة فقسمته على 2. عملت كده اسطوانتين بالشكل ده. هبدأ بقى دلوقتي ان انا بقطع كده اول حتة علشان شكلها مش بيكون مظبوط، وبعد كده هقطع بقى الحجم اللي انا عايزاه. بكرر بقى كده نفس الخطوات بنفس الطريقة لحد ما اخلص كل كمية العجينة اللي عندي. بصوا شايفين شكلها حلو ازاي. برصهم بقى في الصاج، والصاج عندي انا مش دهناه اي حاجة خالص، هو كده كده مش هيلزق معاكي ان شاء الله لان هو فيه مادة دهنية كافية. وبسيبه يخمر كمان حوالي نص ساعة بعد التشكيل. بعد كده جبت طبق فيه شوية من اللبن وطبق تاني فيه سمسم، باخد كده قطعة قطعة بنزلها في اللبن وبعد كده بحطها في السمسم. طبعا ده بعد ما كان اختمر معايا للمرة التانية حوالي نص ساعة بعد التشكيل زي ما قلتلكم. دخلته بقى الفرن. الفرن طبعا يكون سخن جدا على درجة حرارة 180. اخد معايا في الفرن حوالي نص ساعة. وده كده شكله بعد ما خرج من الفرن. شايفين الجمال؟ شكله وطعمه وريحته حاجة تحفة. عايزه اقولك المقادير دي مظبوطه جدا وان شاء الله ناجحه معاكي من اول مره. وبكده يكون فيديو النهارده خلاص، يا رب يكون عجبكم. استنوني في الفيديو اللي جاي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.